غادي نمشي نزور واحد من ارقى الاحياء اللي كاينين في الدار البيضاء. و 300 مليون بن عمي بارتمات هنايا، ولكن الحي واعر. انا دابا دخلت ليه. البيرو ديال اش هذا؟ ال siège هذا. ها كيداير تبارك الله، الحي راه واعر. وهنايا ليغاسي، شنو هي هاد ليغاسي؟ حتى هي شركة ديال شركة تيتي عاد résidence. شوفوا غير الشارع اللي هنايا تبارك الله داير بحال كاين في ميريكان ولا الصين. ها شوف تبارك الله، وكاينه ال sécurité هنايا تبارك الله. ها parc اونفا parc سميتو. ها حنا نكتشفوه كامل ونشوفو اش قال لي هذا. عليكم السلام. ممنوع في الداخل. ممنوع التصوير. شو المشكل؟ راه ما يمكنش على الحي كي دايرة صح، والله العظيم الا انقى حي واغلى حي هو هذا حي انفا بارك. دابا جاي نشوف هاد الموبلات هادو تا هما جيت حتى لحداهم اللي كاينين فيهم هاد البارتمات هادو الغاليين. تشوف على عمارات كي دايرين. ها شوفوا على العمارة كي دايرة، شفتوا تبارك الله. الجرادي هنايا الشجر على الجد. ها الداخل ديالها تبارك الله، الشارع تبارك الله كي داير والباطيمات. الالعاب ديال الدراري الصغار هما كاين الالعاب هنايا في شكال غتلعب هنايا ونفاص مع هذا المنظر ديال ناطحة السحاب. هنا باقي كيقادو فيها، باقي جديد. البيروات ديال البنك الشعبية، هذا البيرو ديال البنك الشعبية هذا. شوف تبارك الله تصحاب راسك واش كاين في ميريكان. هنا هادي غير كازابلانكا، كازابلانكا واجرك على الله. هادي جديدة وهادي حتى هي جديدة. دابا راه باقي كيزيدو فيه، كيبنيو فيه، كاينين الموبلات هنايا جداد. هادي جديدة هادي. انا راه الحي ديال الشخصيات هنايا، ها الشخصيات اللي ساكنين في هاد البلاصة هادي. جاي باش نكمل لكم ال vlog في جامع الحسن الثاني. عامر هنايا بالناس تبارك الله، الله يبارك عامر. واحد فين كيعوم؟ راه هو هاد الدراري كيعومو هنايا الاخرين. نمشيو نصليو العصر هي الاولى في الجامع، نصليو العصر في الجامع ونكتشفوا الجامع. دابا هنايا تبارك الله مكان ديال الوضوء، بلاصة الوضوء مخير. بان ليا واحد هنايا باقي كيكريو البيكالات هنايا، كيكريوهم تاخذها وتضرب بها حدا الجامع، حدا عين دياب، تضربها في عين دياب. وفكره زوينة هذه عاوتاني، والله الا فكرة زوينة، خصني نديرها. خصني ندير هاد الفكرة هادي وناخذ البيكالا وندور على راسي، ندور مع راسي على خاطري. ضرني راسي على هاد الشيء هذا. خصني نمشي نسولو ونشوف واش كيكريوهم نيت بصح ولا لا. ها هو الطوموبيل ديالنا. السلام عليكم خويا، واش كيكريو بيكالات هنا؟ ياك؟ بشحال تقريبا؟ 40. درت الفيديو ياك؟ ها كنهضر، كندير الفلوغات. بالنسبة للدراري، البيكالات راه كيكريوهم هنايا 40 درهم للساعه. ساعة قلتي ياك؟ ساعة ساعة سيمانة كتدفعوا وتتهلا خير. كاين كلشي في ال site، الدراري الا بغاو راه يدخلوا ال site. إيه. الو vélo. الو vélo. كاين في ال site. ها هما الدراري البيكالات زوينين، ها هما كتاخذو كدور بها في عين الدياب هنايا على خاطرك. فكرة مزيانه هادي. الله يسخر لك اخويا، الله يسخر الله. كنديروا حتى livraison ولا بغاو في عين ديال الفوق. في عين الدياب الفوق. الله يحفظك، الله يعطيك الخير. دابا راه عندك غير في وقت الصلاة فاش غتقدر تصور حدا الجامع والجامع، من بعد الوقت فاش كتفوت الصلاة كيخرج الناس لبرا عاوتاني حتى لوقت المغرب، عاد عاوتاني كتقدر تدخل وتصور حدا الجامع. دابا راه كيخرج الناس. اخواني، ربي اللي عقلي متى تبنى هذا الجامع يقولها لي في ال commentaire. هذا راه ما عقلش والكازا ما عقلش امتى تبنى هذا الجامع هذا. هضر معايا انت النسيان. شحال؟ درهم الضربة. ها؟ درهم الضربة. درهم الضربة. سير نجرب. يلا. الله عاود فابور. 10 عاود فابور. ها هو قال لي 10 وعاود فابور. يلا. كيفاش دابا ندير 10 فابور ولا كيفاش؟ لا. تجيبها. نجيبها في عاود الضربة فابور. راك صورني دير يلا. ال vlog. سير vlog، سير اخويا، يلا سير. انت راه تعطيني 500 درهم حتى كت vlog. الدراري صور صور الدراري، ها فين جبتها؟ صافي سير سير، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك. الدراري ديال اكادير. اكادير ازكان، بني سرقاو، قليعه. ما كيعرف هذا بن سرقاوي. لا في اي بلاصة انا. ولا اي. هادو كيعرفوا. عطي الزبير، عطي الدري، عطي الدري. يلا سير. على بلاد اكادير وكتشوف براني شنو هو المواصفات كلهم. ايشو قادر ايوا، ايشو قادر هو. عرفتي شنو عندي؟ ها؟ مرحبا بك في اكادير عندي في اي وقت. يلاه سير شي. دابا شوف، اكادير عندي في العائلة انا. ها؟ عندي في واخا عائلة انا جي غندورك عندك تشحال عليا. في بلايص ديال، غندورك في بلايص ديال اكادير. مرحبا، يلاه تشري معاك. 10 درهم. سير هيا، يلا سير جيبها. بحال هنا. لا باقي لك شوية. لا لا باقي لك شوية. انا جاي عندك. عبد الرحيم، عندك درهم؟ مرحبا بك. دريس من هنا عندك درهم؟ ها؟ صافي تقول لي. اش بان لكم الدراري؟ نديو البروك ديال جامع الحسن الثاني. ها؟ ها هو نديو هذا. ما عرفتش شحال كيدير. فين هو؟ شحال داير هذا؟ 20 درهم اخويا. ديال اليد. 30 درهم الدراري. لا غلا على مسكين. لا غلا على. لا غلا على مسكين 30 درهم. مراكش شو؟ لا اكادير. اكادير. اكادير 30 درهم الدراري. ها ديال البروك ديال جامع الحسن الثاني. الله يسخر لك. امين. الله يحفظك. الله يحفظك. فيما نشوف هذا ال parc هذا في شي بلاصة ديال البرات كنفرح. احسن حاجة هو كاين واحد ال parc ديال البرات هنا ديال الرياضة. شي نهار غنجي ليه حتى هو نتريني فيه. اش بان لك افرق نجيو ليه انا وياك؟ ها؟ نجيو. نجيو بالموطور شي صباح. ها؟ صافي. الله يسخر. مشات صباح ابو نور. مشات. ها هو.